السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا البث المباشر الخاص بالجدع المشترك العلمي في درس لا تريغونومتري. والآن سنحاول دراسة بعض الأمثلة لبعض المتراجحات المثلثية لزينيكواسيون تريغونومتريك. كما تشاهدون الآن لدينا ثلاث متراجحات. المتراجحة الأولى سينوس إكس أكبر قطعا من ناقص 1/2 تانجنت إكس انفيريور أو إيكال à racine 3 ثم سينوس إكس فوا كوسينوس إكس انفيريور أو إيكال à 0. دونك بالنسبة ليزيكواسيون هنا مثلا هاد الزوج عطاونا لانترفال 0 2 بي، غادي نخدمو هاد لي دو زيكواسيون في لانترفال 0 2 بي. بالنسبة لهاد ليكواسيون غادي نحلوها في المجال موان بي بي. الوغ قبل ما نحل هاد لي زينيكواسيون ضروري خصني نحل المعادلات، ضروري خصني نحل المعادلات سينوس اكس تيكال موان 1 سور 2 في هاد الانترفال 0 2 بي عاد باش يمكن لي نحل المتراجحه. من غادي نلقى الحلول ديال المعادله سينوس اكس تيكال موان 1 سور 2. من بعد نشد دوك الحلول غادي نمثلهم على الدائره المثلثيه، ومن خلال الدائره المثلثيه غادي نحدد المجال اللي كتكون فيه السينوس اكبر من موان 1 سور 2. الوغ دابا غادي نحل قلنا المعادله. دونك غادي نكتب هنا، لاحظوا معايا كتبتو. Résolvons sinus x supérieur strictement à moins 1 sur 2 dans l'intervalle 0,2p. D'abord, résolvons dans 0,2p l'équation sinus x égale à moins 1. Alors d'abord نحلو هاد المعادلة في المجال. بالنسبة للحلول ديال هاد المعادلة، الطريقة باش كنخدمو المعادلات يمكن لكم ترجعوا للفيديو السابق، راه كاين فيديو وكاين درس شرح الدرس كيفاش نخدمو هاد المعادلات. الوغ هنا خصنا نقلبو على شي زاوية الفا تحقق لنا موان 1 سور 2. اون سي كو غادي نحاول دابا نختصر شويه، لان في الفيديوهات السابقه حاولت نفصل في هذا النوع ديال المعادله. دابا نحاول نختصر شويه. اون سي كو سينوس بالنسبه لموان 1 سور 2 كاين موان بي سور 6 هكذا ايتيغال موان 1 سور 2. دونك حنا كنديرو سينوس بي سور 6 ايتيغال 1 سور 2، من بعد نضربو في الناقص يدخل لداخل نوصلو لهاد الكتابه هادي. دونك x congrès moins p sur 6 modulo 2p, ou bien x congrès moins p moins p sur 6 يعني plus p sur 6 modulo 2p. دونك ملي كيكون عندنا الحل ملي كنلقاو واحد الالفا، الوغ بالنسبه للحل ديال المعادله شنو كنديرو الفا بلس 2 كابي، وكنديرو بي موان الفا بلس 2 كابي. نعاود كنديرو بي بلس عفوا الفا بلس 2 كابي، وكنديرو بي ناقص الفا. الوغ غادي ندير هاد العدد نكتبو هنا ناقص بي ستاب بلس 2 كابي، يعني هادي بحال الا كتبنا بلس 2 كابي، وهادي بي زائد بي ستا. يعني علاش؟ لان بي ناقص بي ستا، عندنا بي ناقص وغادي نقصو منها بي ستا، دونك هنا بي زائد بي ستا. باغ سويت x modulo congrès moins p sur 6 modulo 2p, ou bien x congrès هنا الا جينا نحسبو هاد القيمه تعطينا 7 بي على 6 موديلو 2 بي. دابا حنا لقينا جوج ديال الحلول، بليتو لقينا بليزيور سوليسيون مي دون ار. دابا غادي نمشيو نحلو هاد لي سوليسيون نديروهم هنايا 0 2 بي 0 2 بي دون ار. غادي نكتبو هنايا ليكواسيون اون سيكلو سينوس. دونك هادشي كامل دون ار. لي سوليسيون de sinus x est égal à moins 1 sur 2 dans R. On a pris les solutions dans R. Maintenant, on va résoudre on va déduire les solutions de cette équation dans l'intervalle 0 de P. On a d'abord نحلو هاد المعادلة في المجال 0 de P. Alors شنو غادي ندير؟ غادي نمشي دابا ندير هكا les solutions de sinus x est égal à moins 1 sur 2 dans 0 2 بي. دابا حليتهم في ار، لقيت هما الحلول في ار، لقيت هذا وهذا في ار. دابا خصني نحل المعادله في 0 2 بي. شنو غادي ندير؟ نمشي ندير التأطير ديال هاد جوج ديال الكتابات. دونك غادي ناخذ هادي موان بي سور 2 سور 6 بلوتو. هنا بحال اللي عندنا بلس 2 كا بي هكذا. دونك ملي كنديرو موديلو 2 بي بحال اللي عندي بلس 2 كا بي محصوره بين 2 بي اي 0 كوم سا اي 0. هنا نفس الطريقه غادي ناخذ هذه 7 بي
على 6 غادي ندير بلس دو كابي. طيب غادي ندير بلس دو كابي لان عندي هنايا موديلو دو بي، وغادي ندير هاد المجال هنايا دو بي، وهنا ندير او ايكال زيرو. علاش درت هنا او ايكال هنا ستريكت؟ لان هنا عندي المجال لانترفال فيرمي من هاد الجهه و اوفير من هنا. دونك ندير ستريكتومون ونديرو ايكال ستريكتومون او ايكال. الوغ من بعد شنو غادي ندير؟ نحيد هاد بي غتولي زيرو هكذا، موان 1 سور 6 بلس 2 كا هنا 2. نحيد عاوتاني بي من هنا بحال اللي كنقسم على بي ولا كنضرب في 1 على بي. دونك غادي ترجع هنا 0 7 sur 6 plus 2k وهنا 2. بعد غادي نمشي للجهة الأخرى نكمل هنا. الوغ دابا هنا بغينا نحيدو، بغينا نخليو غير هنا غير كا. في الحقيقة خصنا نوصلو كا كومبخي اونتر، خصنا لونكادرومون دو كا، خصنا لونكادرومون دو كا. الوغ باش نحيدو هاد موان 1 sur 6 غادي نزيدو من هنا 1 sur 6 1 sur 6 1 sur 6. شنو غتولي؟ غتولي 1 sur 6. إلا زدت هنا 1 sur 6 غادي نختزلوها تبقى لنا غير 2 كا، وهنا نزيد لها 2 بلس 1 sur 6 هكذا. دونك غتكون لنا 1 sur 6 2 كا. هنا إلا حسبنا هاد القيمة هادي غتولي لنا 13 sur 6. Maintenant on va diviser par 2 les côtés de ces inégalités. Alors نقسمو على جوج ولا نضربو في واحد على جوج، غتولي لنا هنايا 1 sur 2 fois 1 sur 6 1 sur 2 fois 2k 1 sur 2 fois 13 sur 6. نحسبو هذه هي 1 sur 12. هنا on va simplifier par 2 et il nous reste k ici 13 sur 6. مزيان وصلنا لهذه، ولكن ما ننساوش بان a k appartient à z. نعاودو بالنسبه لهاد المتراجحات غالبا في التمارين كيكونوا في الاول. في السؤال اللي هذا حاولت ندير انا غير سؤال واحد، نورمالمون خص يكونوا مجموعه ديال الاسئله. هنا غادي يكون السؤال الاول ريزودر دون ار ليكواسيون مثلا، نحلو هذه في ار نبقاو نجحوا لها السؤال الاول. السؤال الثاني ديدوير لي سوليسيون دون 0 دو بي، هذا السؤال الثاني. عاد كيجي لا تخوازيام كيستيون هي résoudre dans l'intervalle 0 de p l'inéquation. Donc normalement هنا بحال اللي كاين 3 كيستيون، انا حاولت نديرهم كيستيون وحده صافي. دونك كاين هنا 3 كيستيون نورمالمون غادي يكون هكا في السؤال résoudre، ولا يكونوا 2، ممكن يكونوا 2. يقول لك résoudre dans l'intervalle 0 de p l'équation، هذا السؤال واحد. كي كنكملوا نلقاو لي سوليسيون نمشيو للسؤال الثاني résoudre dans 0 de p l'inéquation. انا حاولت نخدمهم سؤال واحد ونخرج به كاع حد الاسئله هادو. دونك انا اي كا ابارتيان ا زد. دونك شنو غادي ندير؟ غادي ندير واحد المستقيم هنا ضروري باش نحدد هاد كا. دونك عندي 1 sur 12 نديرها هنا، وعندي هنايا 13 sur هنا خصني 12 بلوتو لان 2 fois 6 13 sur 12. الوغ بالنسبه لكا ابارتيان ا زد شنو هما الاعداد اللي كتنتمي لزد؟ هما 0 1 2 3، عندي عاوتاني موان 1 موان 2 موان 3 اكسيتيرا. الوغ بالنسبه للزيرو، الزيرو راه كيكون صغير الاعداد الموجبه، هادو سون دي نومبر بوزيتيف زونتي بوزيتيف. دونك زيرو يجي هنايا، هادي كون نحسبو هادي نلقاو 0 فيرغول شي حاجه، هادي كون نحسبو هادي نلقاو 1 فيرغول شي حاجه. الوغ هنا شنو غادي يجي؟ غادي يجي هنا واحد، وبالنسبه لجوج غادي تجي هنا. دونك بالنسبه لي نومبر لي زونتي غولاتيف sont au voisinage de 1 sur 12 et 13 sur 12 اللي راهم بجوار هاد جوج ديال القيم هما هادو، كاين واحد كاين 0 كاين 2. الو شنو ناخدو حنا؟ غادي ناخدو غير اللي كاين في هاد اللي محصور بين 1 على 12 و 13 على 12. هنا عندنا لانترفال فيرمي لان عندنا او ايكال، هنا لانترفال اوفير لان عندنا ستريكتومون. دونك لانترفال اللي عندي هو هذا. دونك العدد النسبي اللي كينتمي لهاد لانترفال هو واحد. نجي ندير هنا دو كا est égal à 1 par suite. شنو غادي ندير ملي نلقى هاد كا ايتيكال ا؟ غادي نجي نرجع نعوضو في هاد القيمه اللي اثرتها في الاول، موان بي سور 6 بلس 2 كا بي. دونك غتولي لنا موان بي سور 6 بلس الا عوضنا الواحد في الكا، لاحظوا معايا الا خديت هاد الواحد حطيتها بلاصه كا تولي لي هنا 2 بي. دونك غادي نكتب هنا بلس 2 بي ايتيكال. الوغ نحسب هاد القيم هادو توحيد المقام. المقام الموحد هو 6 موان بي 6 بلس 13 بي est égal. Alors نزيد نحسب هنا بلوتو 12
6 في 2 12. الوغ نحسبها تولي لي 11 بي على 6. دونك ها هي الحل الاول اللي لقيت في المجال 0 2 بي. انا دابا كنخدم في المجال 0 2 بي. دونك لقيت الحل الاول في 0 2 بي. نمشي دابا للثانيه ونزيد نبقى نأطر باش نلقى ك. خصني انا نأطر باش نلقى ك. الوغ شنو غادي ندير دابا؟ غادي نزيد موان بي موان 7 sur 6. غادي نضيف من هنا موان 7 sur 6 موان 7 sur 6 موان 7 sur 6. إلا زدت هنا موان 7 sur 6 نختزلها تبقى لي غير 2 كا. وهنا تبقى لي 2 هاد الزوج هادي ونزيد لها موان 7 sur 6. الوغ نحسب هنا تولي لي موان 7 sur 6. هنا 2 كا. هنا إلا وحدت المقام بستة الوغ هنا تولي 12 ناقص 7 هي 5 هكذا. انا غادي نضرب في 1 sur 2 فوا موان 7 sur 6. غتبقى لي هنا ك، لان الا ضربت واحد على جوج نختزل تبقى ك كيما درت هنا ضربت واحد على جوج. الوغ هنا تبقى لي 1 sur 2 فوا 5 sur 6. نحسب هادي موان 7 sur 12. هنا ك، هنا 5 sur 12. نفس الطريقه غادي نكتب هنا اي. ما نساوش اي كا ابارتيان ا زد. راه خصنا نزيدوها تما باش نعرفوا فين راه كنخدموا. شنو ندير واحد المستقيم. غادي نمثل هنايا ناقص 7 على 12 5 sur 12. الوغ دابا نمشي نشوف بالنسبه لزيرو ضروري غادي يجي في الوسط. علاش؟ لان هذا عدد سالب وهذا عدد موجب، والزيرو كيجي بين العدد السالب والعدد الموجب. الوغ غادي نكتب هنايا نشوف هنا لانترفال فيرمي وهنا لانترفال اوفير. غادي ندير المجال اللي عندي اللي كنقلب فيه هو هذا المجال من موان 7 sur 12 حتى 5 sur 12. دابا شنو غادي ندير؟ غادي نمشي نشوف واش كاين شي واحد اخر هنا، واش كاين شي عدد نسبي كينتمي لهذا المجال. هذه اللي حسبناها الكالكولاتريس غادي نلقاو هنا موان 0 فيرغول. هنا غادي نلقاو 0 فيرغول. الوغ واحد غادي يجي هنا وناقص واحد غادي يجي هنا. داكوغ غادي يجي هنا واحد ويجي هنا ناقص واحد. دونك ما كاينش شي عدد في هذا المجال من غير زيرو. دو كا est égal à 0. دونك نجيو نعوضو. باش نعوضو في هاد القيمه هادي. لاحظوا معايا نعوضو هنا بالزيرو. دونك 7 بي sur 6 plus 2 fois 0 fois p est égal. هادي 0 تمشي تبقى لنا غير 7 بي sur 6. دونك لقينا les solutions dans 0 de p. لقينا les solutions de cette équation sinus x est égal à moins 1 sur 2 dans 0 de p. لقينا 11p sur 6 et 7p sur 6. alors خصنا نمثلوهم في الدائره المثلثه. دابا غادي نمثلوهم باش نقدروا نحلوا هاد المتراجحه. داكوغ خصنا نمثلوهم باش نحلوا هاد المتراجحه. alors غادي نجي ندير دائره ديالي مثلثيه باش نقدر نحل هاد المتراجحه. غادي ندير واحد الدائره مثلثيه هنا ماشي ضروري. شوفوا معايا ماشي ضروري غادي نديرو لا ميزور برينسيبال لان ديجا كنعرفوا نقدروا نديرو غير هاد ناقص واحد على جوج بها نخرجوا هاد الزوايا فين يجيو. داكوغ هنا ماشي ضروري نحددوا لا ميزور برينسيبال باش نمثلوهم. الا بغيتو تحددوا لا ميزور برينسيبال مزيان، ولكن ماشي ضروري نحددوا لا ميزور برينسيبال. غادي شنو ندير؟ انا غادي نمشي نمثل هاد ناقص واحد على جوج في محور الاراتب. نمثل ناقص واحد على جوج، نمثل هاد ناقص واحد على جوج في محور الاراتب، ومنها غادي نقدر نمثل هاد جوج ديال القيم. غادي ندير لو سيركل تريغونومتريك. نديرو شويه كبير هنا. غادي ندير لو سيركل تريغونومتريك على هاد الشكل هذا. غندير لو سونتر maintenant le repère lié au cercle trigonométrique. alors دابا نمشي عندي 0 وعندي 2 بي. عندي المجال 0 2 بي هكذا لو سونس بوزيتيف. alors دابا نجي نشوف شنو قلنا عندي هنايا عندي موان 1 sur 2 نمثلها في محور الاراتب. علاش؟ لان السينوس كاين في محور الاراتب. alors نمشي لهاد هنا عندي 0. لاحظوا معايا هنا كاين 0 هنا كاين 1 هنا كاين موان 1. موان 1 sur 2 غادي يجي هنايا. دوك نعبر ونقسم على جوج. استعمال البركه ولا بالمسطره. دوك عندي هنايا تقريبا
عندي واحد جوج ثلاثة أربعة، دونك غادي ندير جوج هنا، دونك تقريبا تجي هنا موان ان سيغ دو، دونك غادي نكتب هنا موان ان سيغ دو غادي تجي هنا. داكوغ، دونك بلا ما نمثل عاد بلا ما نمثل هاد الزوايا، يمكن لي انني نمثل غير هاد موان ان سيغ دو وبهذه نخرج الزوايا. الوغ شنو غادي ندير؟ غادي نمشي ندير بشكل عمودي هنا، غادي نرسم واحد المستقيم عمودي على محور الأراتيب على هاد الشكل هذا، كما كتلاحظوا هنا هكذا، وغادي ندير نقاط متقطعة بهذا الشكل هذا. الوغ واحد الزاوية غادي تجي هنا وواحد الزاوية غادي تجي هنا، لاحظوا معايا. دونك عندي جوج ديال الزوايا، عندي 7 بي على 6 و 11 بي على 6. شكون اللي صغيرة؟ واش 7 بي على 6 ولا 11 بي على 6 اللي صغيرة؟ اللي صغيرة هي 7 بي على 6، دونك هذه هي اللي صغيرة وهذه كبيرة. دونك غادي نمشيو من الزيرو حتى لهادي، ومن هادي غادي نمشيو ل 11 بي على 6 عاد نمشيو ل 2 بي. لاحظوا معايا. دونك انا غادي نجي نكتب هنا باش تفهموا اكثر، غادي ندير واحد المستقيم هنا باش تفهموا اكثر. دونك ندير واحد المستقيم هنا بهذا الشكل هذا. دونك هنا شنو غادي يكون عندي؟ غادي يكون عندي هنا زيرو، وغادي يكون هنا عندي 2 بي. الوغ بالنسبه ل 7 بي 6 نحطها هنا باش نشوف فين غادي يجيو. بالنسبه ل 7 بي 6 هي الصغيره، يعني غادي نبدي من زيرو غادي نمشي حتى 7 بي 6، نمشي حتى 7 بي 6 مثلا هكا، ومن 7 بي على 6 غادي نمشي ل 11 بي على 6 هكذا، عاد نمشي ل 2 بي. دونك في هذا الترتيب هذا زيرو اللي صغير هو 7 بي على 6، موراه يجي هذا كبير عليه، عاد نجيو ل 2 بي. الوغ نمشيو في هذا الترتيب. دونك نمشيو من زيرو حتى ل 2 بي، غادي نتلاقاو هذه الاولى ثم هذه عاد هذه. دونك غادي نبدي من زيرو نمشي في لو سونس بوزيتيف، زيرو حتى 7 بي على 6. 7 بي على 6 غادي تجي هنايا، دونك غادي تجي الاولى اللي تلاقيناها الاولى، كاين جوج نقط. دونك من ننطلق من زيرو نمشي في لو سونس بوزيتيف نلقى النقطة الأولى ثم النقطة الثانية ثم 2 بي. دونك هذه غادي تجي هنا وهذه غادي تجي هنا. داكوغ. دونك إلا بديت من زيرو مشيت في لو سونس بوزيتيف من زيرو هكا، غادي نمشي النقطة الأولى هي هذه 7 بي على 6، النقطة الثانية هي 11 بي على 6، والنقطة الأخيرة هي 2 بي. الوغ هنا مثلت هاد النقط بدون استعمال لا ميزور برانسيبال، يعني من انطلاقا من موان 1 سور 2. الآن غادي نمشي نشوف شنو عندي هنا. لاحظوا معايا، عندي سينوس أكبر من ناقص 1 على 2. ما معنى أكبر؟ يعني واش كيجي الفوق ولا لتحت؟ الكبير في المحور الآلتي ديما الكبير كيجي الفوق والصغير كيجي لتحت. داكوغ، ديما الكبير كيجي الفوق والصغير كيجي لتحت. الوغ السينوس غادي يجي فوق ناقص 1 على 2. دونك غادي ناخذ واحد القلم، دونك غادي نلون هاد الجزء هذا. دونك السينوس غادي يجي هنا، علاش؟ لأنه أكبر. لاحظوا معايا قلنا أكبر من 1 ناقص 1 على 2، غادي يجي هنا. فين الريد؟ غادي يريد 1 لأن ميفوتش 1، السينوس محصور بين 1 وناقص 1، دونك حدو 1 وريد. الوغ دابا غادي نقلب على القوس ولا الزوايا اللي السينوس ديالهم كتجي هنايا. الوغ مثلا خدينا هاد النقطة هنا، هاد الزاوية هادي، مثلا خدينا هاد الزاوية، السينوس ديالها فين غادي يجي؟ نديرو الإسقاط العمودي على محور الأرتباط، يجي خارج المجال اللي عندنا، خارج المجال الملون بالأحمر. الوغ شنو هو القوس اللي السينوس ديالو كيجي هنايا؟ دونك إلا بدينا من هنا، دونك كاين هاد القوس هذا بعدا ها هو، داكوغ، هذا السينوس ديالو غادي يجي هنا، وكاين هذا القوس. دونك مغاديش نريد هنا، كامل هاد الأقواس السينوس ديالهم كيجي في الأحمر. دونك لاحظوا معايا كاملين هاد الآن. نزيد لا نريد هنا، ماغاديش نزيد لأن هاد القوس هذا السينوس ديالو غادي يجي هنايا ما ملونش. دونك هاد الأقواس هادو كلشي السينوس ديالهم غادي يجي في هاد الأحمر. الوغ دابا نجي نلون هنايا لتحت، داكوغ، غادي نجي نلون هنا، غادي نبدي بزيرو، هاني بديت بزيرو، ولا بحال اللي قطعت هاد الدائرة بحال غادي نقطعها هنا. لاحظوا معايا غادي نقطعها هنا لأن عندي زيرو، دوك غادي نقطعها وغادي نسرح ديك الدائرة، نعوجها ونسرحها ونحطها على هاد المستقيم. غادي زيرو غادي يجي هنا و 2 بي غادي تجي هنا. الوغ شنو هو اللي خصني نلون؟ غادي نبدي من زيرو، غادي نلون حتى لمن حتى لهادي. دونك غادي نلون هنا، لاحظوا معايا من زيرو حتى ل 7 بي على 6 غادي نلونو، من 7 بي على 6 حتى ل 11 بي ماغاديش نلونو. دونك نخلي هذا وغادي نمشي من 11 بي على 6 حتى ل 2 بي غادي تلون بهذا الشكل. دابا غادي نمشي نشوف المجالات شنو عندي، واش اوفير واش فيرمي. غادي نرجع هنا، عندي زيرو فيرمي، 2 بي اوفير، زيرو فيرمي. دونك غادي نكتب هنا، غادي ندير هنايا فيرمي وهنا اوفير. ومن بعد نشوف دابا هنايا واش اوفير ولا فيرمي على حساب المتفاوته اللي عندي، لينيغاليتي اللي عندي. هنا عندي ستريكتومون، لاحظوا معايا عندي ستريكتومون. دونك غادي ندير هنا
ندير هنا اوفير، لان عندي ستريكتومون غادي نجي نكتب هنا اوفير. دونك غادي يكون على هذا الشكل هذا. دونك في التالي المعادله الحل ديال المتراجحه اللي انا كنقلبوا عليه غادي نكتبوا هنا فينالمون l'ensemble des solutions de l'équation sinus x supérieur à moins 1 sur 2 dans l'intervalle 0 de p et d'accord. donc غادي كنحلوا هذه المتراجحه، لقينا هذه المجالات، غادي نكتب اس ايتيغال وغادي ندير هنا 0 7 كما مكتوبه هنا في هذا المجال 7 بي سور 6 اوفر union 11 بي سور 6 2 بي اوفر. ونكونوا حلينا هاد المتراجحه داكوغ. دونك بهذه الطريقه باش كنحلوا هذه المتراجحه. دونك خصنا نحلوا المعادله في ار، من بعد نحلوا المعادله في المجال، من بعد عاد نمثلوا دوك الحلول في الدائره، ومن بعد نستخرجوا حلول المتراجحه. غادي ننتقلوا مباشره للطونجونت اكس انفيريور او ايكال راسين 3. alors غادي نكتب هنا في نفس السؤال résolvons dans 0 de p l'équation tangente x inférieur ou égal à racine 3. alors قبل ما نحلو هاد المتراجحه خصنا نحلو المعادله بعدا داكوغ. خصنا نحلو المعادله. donc on sait que tangente دونك عندنا واحد الزاويه الطونجون ديالها كيساوي راسين 3. قلنا قبل ما نحلو هاد المتراجحه خصنا نحلو هاد المعادله هادي. الوغ شنو هي الزاويه ديال الطونجون ديالها كتساوي بي سور راسين 3 هي بي سور 3 بي سور 3 باغ سويت. الوغ هنا ناخدو هنا دونك باغ سويت اكس est égal à p sur 3. عندنا غير حل واحد في هذه الحاله ملي الطونجونت كي كنلقاو الفا كنديرو غير الفا بلس كابي، كنريضو الفا بلس كابي، ما كنديروش الفا موان الفا، ولا كنديرو الفا بلس كابي في الطونجونت. دونك غندير الفا بلس كابي افيك كا appartient à z وما نساوش اي اكس appartient à l'intervalle 0 de p d'accord. دونك عندنا كا اكس كيساوي لنا بي سور 3 في par suite هذه et sont les solutions de tangente. كنخدموا حنا دابا حاليا غير في هذه المعادله هذه 3 بليتو، كنخدموا غير في هذه المعادله دابا حنا كنخدموا في المعادله tangente x ديال راسين 3. دونك الحلول ديال هذه المعادله في هذا المجال هما بي سور 3 بلس كا بي. الوغ دابا شنو غادي ندير؟ غادي نمشي ندير التأطير ديال هاد الحل عاوتاني باش نخرج الحلول اللي كاينين في هاد المجال باش يمكن لي نمثلهم في الدائره المثلثيه. دونك نكمل هنا باغ سويت. دونك عندي بي سور 3 بلس كا بي غتكون محصوره بين 2 بي و صفر كما نفس المجال اللي عندنا بالنسبه للمعادله المترجحه السابقه. الوغ نحيد بي تبقى لي 0 1 sur 3 بلس كا 2. من بعد نرجع ناقص 1 sur 3 من هنا غتبقى لي كا تبقى لي 2 موان 1 sur 3 صافي بحال اللي زدت لهم ناقص 1 على 3 ناقص 1 على 3 ناقص 1 على 3 نختزل. دونك دو كا compris entre moins 1 sur 3 ونحسبوا هذه هي 5 على 3 توحيد المقام غادي نلقاو 5 على 3. ما ننساوش بان كا appartient à z داكوغ، ما ننساوش بان كا appartient à z. الوغ نديرو واحد المستقيم وغادي ندير هنا moins 1 sur 3 وغادي ندير هنا 5 sur 3. هنا عندنا فيرمي لان عندنا او ايكال، هنا عندنا اوفير علاش لان عندنا ستريكتومون. بالنسبه للزيرو غادي يجي هنا ضروري يجي هنا علاش لان هذا سالب وهذا موجب، والزيرو كيجي بين العدد السالب والعدد الموجب داكوغ.
غادي نمشيو دابا نشوفو ناقص واحد وواحد فين يجيو بعدا. هنا كتعطينا 1.6 شي حاجة، هذه كتساوي لنا ناقص 0.3 شي حاجة. الوغ فين يجي واحد غادي يجي هنايا، واحد يجي هنا. انا ما رتبتو بطبيعة الحال هاد المسافات ما خديتهمش بعين الاعتبار، انا غير كندير كنعرف خصني كنعرف واش يجيو في هاد المجال لا لا، ماشي ضروري نضبط المسافات. وكاين 0 كاين 1. بالنسبة لناقص واحد غادي يجي من هنا، داكوغ، ناقص واحد يجي من هنا. الوغ كاين جوج باغ سويت، كاين ك est égal à 0 ou bien k est égal à 1. Donc عندنا جوج ديال القيم اللي كاينين في هذا المجال هذا، k est égal à 0 ou bien k est égal à 1. alors شنو غادي ندير؟ نعوض في هذه المعادله. دونك شنو غادي نكتب هنا؟ غادي نكتب هنا x est égal، في هذه الحاله x est égal à ما نديروش x، غادي نحطوها غير هكا احسن. p sur 3 plus 0p est égal à p sur 3 ou bien نديرو او ونزيدو نكملو على هادي كا ايتيكال الا عوضها هنا، عوضناها تبان لنا بي على 3 زائد الا عوضنا واحد بلاصة كا غادي نلقاو بي هكذا. وكنحسبو كي نحسبو هادي غادي نلقاو هنا 4 بي على 3. إلا لقينا هادي ولقينا هادي دابا شنو كنديرو؟ انا حلينا عاد غير لاحظوا معايا ريزولفون دون لينيكواسيون. دونك حنا كنحلو هاد المعادله هادي. حاليا حلينا غير المعادله في المجال 0 2 بي، حلينا غير المعادله باش يمكننا نمثلوهم في الدائره المثلثيه. كي كنحلو المعادله دابا نرجعو للدائره المثلثيه باش نمثلوهم، باش نحلو المتراجحه. هادو غادي نمثل هنايا نفس الطريقه. غادي ندير هنا le repère. D'abord on dit le repère lié au cercle trigonométrique. هنا خصني ندير واحد المماس، ما رسمتوش مزيان هنا. خصني نرسم واحد المماس هنا لان ديال الطونجون. دابا كنخدمو في الطونجون ضروري خصني مماس طونجون. دوك غادي ندير هكا الطونجونت، هذا هو الطونجونت. هنا كاين 0 1، هنا كاين معنى ما ندير بهادو، انا كنهتم بالطونجونت. هنا 0. بالنسبه نمشي نمثل دابا هاد الزوج هذا بي سور 3. بالنسبه لبي سور 3 نديرها غير هنا بي سور 3 راديان هي 60 دوغري. الو نمثل 60 دوغري هنا. سوسون دوغري يجي هنايا. دونك ما نديرش هنايا النقطه، نديرها هنا قدام هاد الخط هذا ونشد المسطره. او دابا غادي نكمل على هاد النقطه اللي الطونجونت غادي يجي هنا. دونك بي سور 3 غادي يجي هنا والطونجون ديالها غادي خصني نكمل هاد المستقيم من اصل المعلم ونفوت على بي سور 3 حتى كنوصل هنا. دونك هذه هي راسين 3. نطول شويه هنا. دونك هذه هي راسين 3. داكوغ. دونك باش نرسم الطونجونت كندير الزاويه وكننطلق من اصل المعلم كنفوت على الزاويه. التقاطع ديال داك المستقيم مع هاد المماس هو الطونجون ديال هاد الزاويه. الوغ الطونجون ديال بي سور 3 هي راسين 3. مزيان. دابا غادي نرجع للسؤال اللي عندي. شنو هو؟ عندي هنا انفيريور او ايكال راسين 3. دونك الطونجونت خص يكون صغير على راسين 3. دونك غادي يجي الفوق ولا غادي يجي لتحت؟ دونك ديما كنقولوا الا كان في محور الاراتيب ولا لان هاد المستوى المحور هذا راه عمودي. دونك على المحور العمودي ديما كيكون اللي صغير لتحت واللي كبير الفوق. وهنا عندنا اصغر، هنا عندنا اصغر. دونك غادي يجي لتحت. دونك غادي نجي نرسم هكا طونجونت اصغر غادي يجي هنايا ما يريدش جوسكا موان لانفيني. مزيان. دونك هنا الطونجونت خصو يكون هنايا. الوغ دابا غادي نقلب على الزوايا اللي الطونجونت ديالهم كتجي في هاد اللون اللي بالاحمر. الوغ نجي نشوف هنا ناخذ المسطره ونجي نشوف اللي باين. مثلا الا خدينا هاد القوس، لاحظوا معايا هاد القوس الطونجون ديالو فين غادي يجي. لاحظوا معايا بدي من هنا. دونك هذا لاحظوا معايا هاد القوس. نتوما لاحظوا هنايا شوفوا هاد القوس وشوفوا هاد المجال. دونك غادي ندير انا السيلو غير باش نقدر نحط في الاصل. دونك لاحظوا معايا نتوما هاد القوس، لاحظوا معايا ملي كندير هكا. الوغ دابا خرج المسطره خرجت على اللون الاحمر، بمعنى هاد القوس اللي راه هنا غادي يكون خارج المجال. واذا دخلت هكا شوفوا دخلت هنا غادي دخلت في الاحمر. الوغ كامل هاد القوس هذا نلونو بالاحمر. نزيد نكمل الدائره ديالي، نكمل المنقاله.
لاحظوا معايا مازال نديرها بهذه الطريقه هذه دابا بهذه الجهه هذه. لاحظوا معايا هنا مازال في الاحمر حتى لهاد القوس. دونك انا ندير هكا. غير واحد المعلومه نزيدها لكم ضروري خصنا نبقاو نديروها. هنا موان بي سيغ دو ما داخلاش في الطونجونت، ما كايناش الصوره ديالها، وحتى بي سيغ دو ما كايناش الصوره ديالها. دونك خصنا ضروري نحيدوهم من الطونجونت، ما كاينينش في الطونجونت. طونجونت بي سيغ دو ما كايناش، طونجونت موان بي سيغ دو ما كايناش. الوغ بالنسبه لهذا المجال اللي لونتها بالاحمر، قلنا هذا المجال هذا الطونجونت ديالو كيجي في الاحمر. لاحظوا معايا هنا. الوغ نمشي دابا لهاد عفوا نسيت ما رسمتش هاد 4 بي سي 3. هنا هاد 4 بي 3 ماشي ضروري غادي نمشي نحولها للدوغري ونمثلها. غادي نمشي في الطونجونت هادي، كنمشي ديريكتومون غادي ندير المماثله ديالها بالنسبه للاصل المعلم. المماثله ديال هاد الاولى نرسمو غير وحده ونديرو المماثله ديال الاخرى. دونك المماثله ديالها غادي تجي هنا. دونك هنا غادي تجي هكا، غتجي هنا 4 بي على 3. داكوغ. بالنسبه للطونجونت ملي كيكون عندنا جوج ديال الحلول كنمشيو غير للمماثله ديالها، كنمشيو للمماثله ديال هاد النقطه هذه. الوغ نكمل هنا. الا مشينا دابا وصلنا لهاد المجال هذا، قلنا كاع هاد المجال الطونجون ديالو غادي يجي لتحت مع الاحمر، لان هذا مازال خصنا نكملوه. بالنسبه لهاد القوس الطونجون ديالو فين غادي يجي؟ الوغ نشوفوا مثلا ناخذ هاد النقطه ونفوتها مع اصل المعلم. لاحظوا معايا غيجي خارج، تقاطع مع هاد الطونجون ولكن خارج الجزء الملون بالاحمر. الوغ هذا ما نلونوش. نمشيو دابا لهذا، هاد القوس هذا. لاحظوا معايا هاد القوس الا خدينا مثلا النقطه، لاحظوا معايا هنا غادي نديرها المسطره وغادي نشوف. لاحظوا معايا مازال هاد القوس كامل الطونجون ديالو غادي يجي في الاحمر. لاحظوا معايا ها. الوغ شنو غادي ندير؟ غادي نلون هذا بالاحمر. نوصل هنا. دابا باقي لي هذا القوس هذا، قلنا حيدناه قبيلات وهذا حيدنا، باقي لنا دابا هذا القوس ونشوفو ونكملو. الا كملنا هذا القوس صافي سالينا. الوغ نشوفو هذا القوس، ناخذو هذا الاصل المعلم دونك على هذا الشكل هذا ونشوفو. لاحظوا معايا ها اصل المعلم. دونك هذه الزاويه الطونجون ديالها غادي يجي في الاحمر. لاحظوا معايا كامل هذا القوس الطونجون ديالو غادي يجي في الاحمر. غادي نلون هذا القوس، نلونو تا هو بالاحمر، ونكون كملت التمثيل على الدائره المثلثيه. اذن القوس اللي خارج الحلول هو هذا القوس هذا وهذا القوس، لان الطونجون ديالهم غادي يجي هنا على برا، يجي فوق راسين 3 سور راسين فوق راسين 3. الوغ دابا شنو غادي ندير؟ غادي نمشي نرسم واحد المستقيم هنا كما درنا بالنسبه للسينوس على هذا الشكل هذا. غادي ندير هنا 0 2 بي باش نمثل هذا المجال اللي عندي هنا. الوغ غادي نمشي من 0. لو سونس بوزيتيف هو هذا، وعندي هنا 0 وعندي 2 بي قدامها. راه قدامها 0 كاين 2 بي، يعني كاين كاملين في نفس النقطه على الدائره المثلثيه. الوغ نبدي من 0 ونمشي في الاتجاه الموجب ونشوف شنو غادي نلقى. بي سور 3 نديرها، غادي نزيد غادي نلقى بي سور 2، نزيد نتمشى بي سور 2 ما عندي حتى شي مشكل هنا حتى كنوصل لهادي 4 بي سور 4. وغادي نمشي حتى نلقى بي سور 2 موان بي سور 2 بليتو. لا ما غاديش ندير موان بي سور 2. هنا مزيان تلاقينا مع هادي. ما غاديش ندير موان بي سور 2 لان موان بي سور 2 لاحظوا معايا موان بي سور 2 ما كايناش في هذا المجال 0 2 بي، دونك هذا خطا. ما غاديش ندير موان بي سور 2. حنا درناها في الاول موان بي سور 2 و بي سور 2 غير باش نعرفوا بان في هذه النقاط غير معرفه. ولكن شنو هي النقطه اللي غادي نزيد هنا؟ الوغ غادي نمشي اما ندير موان بي سور 2 بليس دو كا بي، وغادي ندير التأطير كيما درت هنا التأطير ونخرج كا ومشي صعيبه. غادي نمشي بهذه الطريقه هذه، تبعوا معايا مزيان. كاين 0 كاين 1 بي سور 2 هنا، كاينه وحده ها يعني كاينه وحده. من بعد غادي نمشي شحال كاين ديال بي سور 2 هنا؟ كاين جوج. لاحظوا معايا كاين 1 بي سور 2 وجوج بي سور 2 حتى لهنا شحال غادي يكونوا؟ غادي يكونوا 3. دونك غادي يكونوا 3 بي سور 2. نعاود من حتى لهنا شحال كاين غادي نبدي من 0 ونحسب، لان غادي نبدي من 0 عندي المجال من 0 ها بي سور 2 حتى لهنا شحال غادي يكونوا ديال بي سور 2؟ غادي يكونوا جوج. ولا زدنا حتى لهنا شحال غادي يكونوا بي سور 2؟ غادي يكونوا 3، يعني 3 ديال الزوايا ديال 90 درجه، 1 2 3. الوغ شنو غادي ندير؟ غادي ندير 3 داكوغ باش تكون الكتابه صحيحه. الا درت موان بي سور 2 ما يمكنش تكون بين 0 و 2 بي لان هذا المجال راه موجب. من موان بي سور 2 دوك غنجي هنا نكتب 3، من الاحسن نديرها هكا. من 3 بي سور 2 حتى 2 بي ما كاين حتى شي حاجه. الوغ دابا غادي نشد وغادي نلون من 0 حتى بي سور 3 غادي نلونو بالاحمر. من بي سور 3 حتى بي سور 2 ما غاديش تلون.
من بي سور دو حتى لمن حتى ل 4 بي سور 3 هنا غادي نلون بالاحمر. من 4 بي سور 3 حتى ل 3 بي سور 2 ما غاديش نلون، ومن 3 بي سور 2 حتى ل 2 بي غادي نلون بالاحمر. بحال اللي قطعنا الدائره قطعناها هنا وشدينا وسرحناها على هذا المستقيم. الا قطعناها من هنا وسرحناها على هذا المستقيم، دونك هاد الزيرو غادي نجيبوه من هنا، هاد المجال غادي يجي مع هاد المجال، هاد المجال يجي مع هاد المجال، وهاد المجال غادي يجي مع هاد المجال. الوغ دابا نمشي نشوف شنو عندنا هنا. غادي نمشيو للمجال اللي عندي. المجال اللي عندي لاحظوا معايا 0 2 بي، هنا فيرمي هنا اوفير. الوغ هنا غادي ندير هكا فيرمي وهنا اوفير. الوغ نمشي نمشي دابا لهادي. هنا عندنا او ايكال، لاحظوا معايا عندنا او ايكال دونك شنو غادي ندير؟ نمشي لهاد الحلول غادي ندير هنا اللي كيحققوا لنا المعادله هما بي سور 3 4 بي سور 3. غادي ندير هنايا فيرمي هنا. دابا نمشيو لبي سور 2. بالنسبه لبي سور 2 قلنا بان بي سور 2 ما معرفاش طونجون، تعقلوا ما معرفاش بي سور 2، ما كايناش هادو ما كاينينش، دائما ما كنحيدوهم. الوغ هنا غادي نديرو هكذا اوفير، وهنا غادي نديرو اوفير. الوغ دابا غادي تولي لنا المعادله على هذا الشكل. هذه ناخذ ورقه، دونك غادي نكتب هنا باغ سويت ولا فينالمون اس est égal، بمعنى الحلول ديال المتراجحه طونجونت اكس انفيريور ايكالا راسين 3. الوغ غادي نجي ناخذ هاد كيما راهم هنا، ناخذ المجال كيما راهم هنا. عندنا 0 بي سور 3 union بي سور 2 4 بي سور 3 union 3 بي سور 2 2 بي. غادي نديرو هكا. دونك هادو هما الحلول ديال هاد المتراجحه طونجونت اكس انفيريور ايكال راسين 3. غادي ننتقلوا للسؤال 2. غادي نحلو دابا هاد المتراجحه. غادي نكتب هنا السؤال 2 نكتبو la question 2. Résolvons dans moins p l'équation sinus x fois cosinus x inférieur strictement à 0. الوغ هنا عندنا جداء ديال السينوس مضروب في الكوسينوس. خصنا نقلبوا على المجال اللي كيكون فيه هذا الجداء سالب. خصنا نقلبوا على المجال اللي كيكون فيه هذا الجداء سالب. الوغ شنو خصني ندير؟ خصني ندير دابا جدول الاشاره. خصني ندير جدول الاشاره ديال السينوس وجدول الاشاره ديال الكوسينوس، وندير كما كنا كنديروا في لي زيكواسيون اي لي زينيكواسيون في سيمستر 1 في الدوره الاولى. درنا الطريقه كيفاش نحددوا اشاره جداء ديال حدوديتين دو بولينوم. كنديروا جدول الاشاره ديال هذا، جدول ديال الاشاره ديال هذا، وكنديروا الموا في الموا، البليس في البليس اكسيتيرا. دونك نفس الطريقه غادي نديروها هنا. غادي نحاولوا نديروا الاشاره ديال السينوس، الاشاره ديال الكوسينوس، ومن بعد نحدوا. الوغ شنو غادي ندير هنا؟ غادي ندير واحد الدائره المثلثيه لان بها غادي نخرج الاشاره ديال الكوسينوس وديال السينوس. واخا نديروا بعدا قبل. دونك شنو غادي ندير هنا؟ غادي نمشي نرسم هكا. دونك غادي ندير جدول الاشاره ديال السينوس، غادي نديرو هنا بهذا الشكل. هذا ديال الكوسينوس. دونك غادي نجي ندير هكا. دونك هنا غادي ندير كوسينوس. داكوغ. غادي ندير هاد المجال عندي موان بي، وعندي هنا بي، عندي هنا اكس. نمشي دابا ندير ديال السينوس. من بعد غادي ندمجهم في جدول واحد. دونك عندي هنا موان بي، وعندي هنا بي، هنا اكس، هنا سينوس دو اكس. الوغ دابا شنو غادي ندير؟ غادي نمشي ندير واحد الدائره المثلثيه، نديرها غير هنا صغيره شويه.
دونك ناخد هاد الدائرة هادي، غادي نرسم هنايا لو روبير ليي اوتونومي ديريكت ليي او سيركل تريغونوميتريك. دونك هو هذا. الوغ نمشي دابا شنو عندي؟ نمشي مثل هاد موان بي بي. دونك موان بي كاينه هنا، بي كاينه هنا، كاين زيرو، كاين بي سور دو، وكاين موان بي سور دو. هادو هما النقاط اللي كاينين في هاد المجال من موان بي حتى لبي. الوغ نمشي دابا ناخد نخدم بقلم الرصاص دابا. بالنسبه نمشي دابا للكوسينيس. بالنسبه للكوسينيس عندنا هنايا زيرو، عندنا هنا ان، عندنا هنا موان زا. داكوغ، نعاود نديرها بالستيلو. هنا كاين زيرو، هنا كاين ان، هنا كاين موان زا. الوغ بالنسبه للكوسينيس نشوفو فوقاش يكون موجب فوقاش يكون سالب. الكوسينيس كيكون موجب غادي نلون غير الجهه الموجبه، لا سواء في الكوسينيس لا سواء في السينيس. بالنسبه للجهه الموجبه هو هذا، الكوسينيس كيكون موجب هنايا. الوغ فين غادي يكون موجب؟ كيكون على الموجب في هذا النصف دائره. دونك الا كانت الزاويه في هذا النصف الدائره كيكون الكوسينيس موجب، الا كانت الزاويه في هذا النصف الدائره الاخرى كيكون الكوسينيس سالب بين زيرو و موان زا. الوغ هذا النصف الدائره شنو هو؟ دونك غادي نبدي نطلق. من غادي نطلق من موان بي ونحسب. عندنا لو سونس بوزيتيف هو هذا. الوغ من موان بي، لاحظوا معايا، من موان بي حتى لموان بي سور دو كي غادي يكون؟ غادي يكون الكوسينيس في هذا القوس هذا، كي غادي يكون الكوسينيس غادي يكون سالب. دونك غادي ندير هنا موان بي سور دو، ومن موان بي سور دو نمشيو حتى البي سور دو هذا موجب. من موان بي سور دو من هنا غادي نمشيو في الاتجاه الموجب حتى لهنا توجور موجب. دونك هنا بي سور دو، ومن بي سور دو في هذا القوس هذا، هذا الربع دائره في هذا القوس هذا كيكون كوسينيس سالب. الوغ غادي يكون هكا. ونعرفوا بان كوسينيس موان بي سور دو ولا كوسينيس بي سور دو يتيكال زيرو. مزيان. الوغ نعاود من هنا، قلنا من موان بي حتى موان بي سور دو في هذا القوس هذا كي غادي يدير يكون الكوسينيس غادي يكون سالب. الوغ هنا نديرو موان في هذا القوس موان بي سور دو جوسكا بي سور دو نصف دائره كي غادي يكون موجب. دونك غادي ندير هنا بلوس من بي سور دو حتى البي كي غادي يكون سالب. الوغ هذا بالنسبه للكوسينيس. نمشيو دابا للسينوس. نمحي هذا ديال الكوسينيس. نمشي دابا للسينوس. غادي نلون الجهه اللي كتكون بوزيتيف بالنسبه للسينوس. بالنسبه للسينوس كاين على محور الاراتب. دونك انا غادي ندير موان زا، وهنا غادي ندير ان. هنا غادي تكون ان، هنا تكون موان زا، زيرو زيرو ان، زيرو زيرو موان زا، زيرو ان. الوغ فوقاش يكون سينوس بوزيتيف؟ كيكون سينوس بوزيتيف في هاد الجهه هادي، الا كان السينوس جاي هنا. الوغ دابا نشوفو الاقواس اللي كيكون السينوس ديالهم بوزيتيف ولا نيجاتيف. غادي نبدي، واخا نبدي من موان بي، غادي نبدي من هنا وغادي نمشي حتى لبي. دونك غادي نبدي من موان بي وغادي نمشي في سونس بوزيتيف هكا حتى نوصل لبي. لاحظوا معايا من هنا كي غادي يكون السينوس هنا ننطلق من السينوس كندير الاسقاط على محور الاراتب. غادي نمشي موان بي سالب سالب حد الان غنعرف سالب سالب حتى لزيرو. دونك من موان بي حتى لزيرو كيكون السينوس ديال هذا القوس، هذا نصف الدائره اللي في الاسفل السينوس ديالها كيكون هنا يعني سالب. دونك انا ندير هنا زيرو، ونعرفوا بان سينوس زيرو هو زيرو. دونك موان من زيرو دابا نمشي من زيرو حتى لبي. من زيرو حتى لبي لاحظوا معايا بان السينوس كيكون موجب. من زيرو حتى لبي كيكون موجب. دونك انا ندير بليس. وبهذا كنكون رسمت جدول الاشاره ديال الكوسينوس وديال السينوس. الوغ شنو خصني ندير؟ انا ما كنقلبش على الكوسينوس والسينوس، كنقلب على الجوده سينوس فوق كوسينوس. شنو خصني ندير؟ غادي نمشي دابا هاد جوج ديال الجداول غادي ندمجهم في جدول واحد كما كنا كنديروا في الدوره الاولى في المعادلات في المتراجحات. الوغ شنو غادي ندير الرسم هنا. هذا بالنسبه للاكس الفوق، هذا بالنسبه كوسينوس، هذا بالنسبه للسينوس. وهنا غادي ندير لو برودوي، تا هو ندير له خانه ديالو لو برودوي. الوغ غادي نجي ندير هكا واخا مزيان. الوغ دابا غادي نجي ندير هنا اكس. بالنسبه لاكس كاينه موان بي حتى بي كما راه هنا غادي ندير كوسينوس اكس، هنا سينوس اكس، وهنا غادي ندير هاد الجوده هذا سينوس فوا كوسينوس اكس. تا هو خصني نقلب على الاشاره ديالو مزيان. دابا غادي نشوف هاد النقاط اللي راهم عندي. كاين موان بي سور دو، كاين بي سور دو، كاين زيرو. دونك الترتيب كي غادي يجي الترتيب؟ دونك عندنا ثلاثه، عندي واحد جوج ثلاثه. شنو هو الترتيب اللي غادي ندير؟ غادي نبدي من السالب لان هذا زيرو، زيرو غادي يجي بين هاد الزوج هادو لان هذا موجب هذا سالب. الزيرو غادي يجي بيناتهم. دونك الزيرو غادي يجي هنا، وهنا غادي يجي موان بي سور دو، وهنا بي سور دو.
واخا دابا نمشيو نقلو هاد الجدول نقلو ديال الكوسينيس. قلنا كينعدم هنا وكينعدم هنا، مزيان. بالنسبه للسينوس كينعدم في الزيرو، دونك هنا كينعدم هكذا السينوس. غير هنا واحد القضيه، ملي دابا درنا جوج جداول راه درناهم هنا، باقينا دابا البلوس والموا. الو هنا غادي تجينا هنا غادي تجينا موا، ها هي موا، وهنا غادي تجينا موا، ما عندناش شي مشكل. بقى لنا دابا هنايا، هنا شنو غادي ندير؟ غادي نقسم هنا، غادي نقسم هكا. غير هاد البلوس اللي هنا لاحظوا معايا، من موان بي سور دو حتى البي سور دو كاينه بلوس، غادي نقسمها، ندير وحده هنا وندير وحده هنا، ما كاين حتى شي مشكل مادام انها موجبه في هذا المجال كامل. واذا قسمتو هنا بالزيرو موجب. بالنسبه لهذه غادي نقسمها وهنا نقسمها. الو نشوف هنا من الزيرو حتى البي كي دايره السينوس موجبه، من الزيرو حتى البي، دونك من الزيرو حتى البي تكون موجبه، دونك غندير هنا بلوس وندير هنا بلوس. من موان بي حتى الزيرو غادي تكون سالبه، من موان بي حتى الزيرو، دونك من موان بي حتى الزيرو غادي تكون سالبه موا. الو بالنسبه للكوسينوس في الجداء لو برودوي سانول اون موان بي سور 2 اي اون زيرو اي اون بي سور 2. علاش؟ الا عوضت هنا موان بي سور 2 هنا غادي تعطي لي كوسينوس زيرو، ها هي كوسينوس زيرو في السينوس هو زيرو. الا عوضت بالزيرو غادي نلقى السينوس زيرو. الا عوضت بي سور 2 هنا غادي نلقى الكوسينوس ديال بي سور 2 زيرو، اذا زيرو. دابا غادي نمشي للجداء. ناقص مضروبه في الناقص بلس، لان اذا كان نفس الاشاره كيعطينا بلس، عكس الاشاره كيعطينا موا. بلس في الموا بلس في البلس موا في البلس موا، مزيان. دو غنجي هنا نكتب دو l'ensemble des solutions de l'équation sinus x fois cosinus x inférieur strictement à 0 اللي عندنا dans moins p ايه. اظن نشوفوا فوقاش كتكون هاد الجداء سالب، كيكون سالب في هاد، لاحظوا معايا هنا كاين ناقص، هنا كاين ناقص، دونك غادي يكون عندنا هاد المجال هذا ويكون عندنا هاد المجال هذا، دونك كيكون سالب. حنا كنقلبوا فوقاش كتكون هذه سالبه، هاد الجداء كيكون سالب هنا ويكون سالب هنا، بمعنى في هاد المجال وهاد المجال. دونك اس ايت ايكال. غير هنا عندنا شوفوا كاين ستريكت، ما كاينش او ايكال، دونك غادي نديرو هنايا لي زانترفال سون اوفير. دونك غناخد لوفير من موان بي سور 2 حتى لزيرو، اوفير لان قلنا عندنا ستريكتومون ما عندناش او ايكال. اونيون غادي نمشيو ناخدو المجال الثاني اللي هو بي سور 2 بي اوفير من هنا. وبهذا نكونوا قد قمنا بحل المتراجحة سينوس اكس فوا كوسينوس اكس اصغر قطعا من صفر. قلنا بالنسبه للشرح ديال المتراجحات ولا المعادلات ولا كاينين في الفيديوهات السابقه، ممكن انكم ترجعوا لهم وتخدموهم. ونلتقيو ان شاء الله في فيديو مقبل، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.